اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعض هاد الحلوة العيد، كتجي غزاله وسهلة جدا وما كتحتاج بزاف ديال ال matériel وما كتحتاج بزاف ديال المكونات، وكتجي غزاله بزاف بكاوكاو والكريمه، من ألذ الحلويات اللي كيعجبوني انا واللي اي واحد داقهم عندي كيعجبوه. ما نطولش عليكم، دوزوا المقادير والطريقة ديال التحضير. وما ننساش نذكركم الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد. وإلا عجبكم الفيديو طبعا ما تنساونيش من les likes البنات وال partage، ونبداو على بركة الله. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاجو ان شاء الله. غادي نحتاجو 150 غرام ديال السكر glacé وصفر وعفوا بيض بيضة. وهادو بالنسبة للكريمه. بالنسبة للحلوه غنحتاجو 4 كيلو ديال كاوكاو يكون محمر ومطحون حتى يرجع بحال عجينه.